أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. اللهم أحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم إخوتي أخواتي، استماع إن شاء الله السوانسي وسط الكورونا فيروس المرضو لأن السوانسي يغلب لسان هلوس بسين مدن وش دانا ندير غام الحقائق ولا الحقائق. إذن تقاوم اقلاقه باسكو لابد ان يغلب قلق نص الفيروس والسن بتتجا ركب الفيروس هو تفتي اديم متيا ركب عملوا انني سمع اني الحقائق خاطر ماشي لاز ضخامه الميديا مدن خاطر نفتش كاع ما قال خاطر الفيروس ان اسنسيب اتصال كوارث. اذا الفيروس الكوفيد 19 السوانسيس من ما يبدا بل واخر نوفمبر لاشين هوان يقولوا طبيب لاحظ باللي قلمي تفت لاغريب متفت لاغريب سمانتين يا الطبون هذا مثلا يغلب من الناس قاد باللي لاغريب غير عاديه خاطر نورمال. بعدين كيفاش طبيبو الى اليرتي ناس بدنا ودير لهم مدنا سكت لاغريب ونسين باتا من بعد بارو باتا جين سكانر قلت تصاور سبيسيال خاطر ما دي زيماج اما تملاني باش نتسع بيدون البومون تاروت سكانر يركبن عاد كل ما دير حتى انت بدات نغرس لي ميم زيماج رقاد بالدياغنوستيك خطيت تستعمل سكانر يجون بعد الناس المرضى الاخر بعد العلماء ما تكلبن بحث ركبن الفيروس بعد شخص ان نولد الكورونا فيروس الفيروس اموني يدور يترقب قاعد تصور عند النيه اما سرسكت الحامد الاميني قلت له لا ديني ركبت كاع ماشي يجو من بعد السنين استخرجن بعد استخرجن السيس المعايير باش نتحل السيس نبيد السيس قلت العينات الفيروسني عن قارنت مع اذا من السكريسون ميدن كومبارا مع انت قاس لا بي سي ار. اذا الفيروس ديك الحقيقه تلسيس لا دور كاع العالم يترقب حقيقه الاذاعه التلفزيون ضخم الزوم سير لو نومبر دو مول لا كونتيتي ني نشي بدينا غادي الفيروس الحقيقه الفيروس ينق صح يكتل فيها تلميذ بيان بريسيز ديك الميد يزعلك ان غسل امراض مزمنه ان غسل الطونسيون غسل امراض القلب غسل الفشل الكلوي غسل المتعافين الابرام ان غسل لي زازماتيك غسل البروبليم مشاكل الطروط يزعلك في السن عندي انه يشطر انه يغلب يشطر انه العرض الفيروسود تبدا تنسس اما اذا اثنين هذيك ضاع هذيك بالسن اعراض من الاعراض لاغريب من بعد هذيك ضاع اما انه عندي يتفي الرئيس نديسن يتوسط التمتنت. اذا نشتي قاعد اني مثلا نلقى الفيروس خاطي كاع ينقبض لنا يكتب فيه ميدن بيان بريسيز ديك الميدان نسي ولا سيسن نشتي غفنا خاصني كاع كمجتمع نحافظ تزعلك النخ سي نغسل لاتونسيون سي نغسل المرض نغسل المرض الكلوي الفشل الكلوي نغسل المشكل باتان تروت نسي ولا ديابيتيك يشطرني غير بان نحافظ غسل كيفاش ونصيو اصل العدوات نلقى الكمامات باش ونعدي عندي نيتي القويسين عندي ضحيه الفيروس ان تبدا دير ضحيه الفيروس خاطر كاع ميدن بدلا تحول نلقى كاع ميدن الفيروس تاوي انه عزيز نغفل خيني انه بسمس هادين ولا نعز غسل نحافظ غسل هادو الميساج غادي نغامسو يمارو قال الفيروس ينقى ببري 5%. العالم شحال من البشريه العالم دي 7 ملاير وكانت 5% شحال هذا قريب 350 مليون يعني 350 مليون دمتن شحال موت نيمار 500,000 يعني بايت 350 مليون 500,000 يعني واش قل هو خاطي نشي قاعد اني ماذا بينا نساو نتحسس متى يزعلك النخ تزعلك النخ تزناني رجازن اني ولا نقدر نسيو سيسني مارو انه نحافظ سيسن ونصيو داس الفيروس ماذا بكم نقل الكمامات قبل ما نصبا يصل نحافظ غفصن ثم نحافظ غفصن تولد المسؤوليه غفصن بات نصبا ونقل كمامتو يعني نسينا نزور الطب شتا خص المساج ديالو بعد قال نقن غادي مع الفيروس والتوضا بتا الفيروس غادي سي با لا فان دي موند يتفاصل الفيروس قال يطفي لا غريبو يطفي الفيروس ومن بعد شغل يزيد الاشكال
95% لا تشافى لا تعافى نورمال، لا تعافى نورمال ديك تقريب تابزانت وخلاص. مش كاع لهم يمارو لا نجوزهم سمانه ولا العرضه الفيروسو، يعني ديني اللي زعلكو نشي غفلق نحافظ زعلكو. اما الفيروس زخات انا يقول له هو موني لا يوسد هذا يقدع كاع الامت هذا مرض ياك من بصح 95% لان الشفان بدون اعراض بدون حتى مشكل بدون قال مستقبلا دق الفيروس عندي ما مرض السيس خاطي خد السيده وني ديك الفيروس طروحيت ان لا قريب ادياس هذا بس الاعراض مون يغلب بزاف 90% وتجيب ديك الاعراض 5% بس الاعراض بس لا قريب تقدع خلاص تقدع اختي له الفيروس خلاص. يعني ونسقلق ايمان خصيص تبي نسقلق ايمان خاطر عاد نجور بلا كمامات بلا عاد نتعرض نوع سبا نتعرض نزعلك نكون في نسول السيسن نعطي الخطر باش نعرف الخطر نشينا مسؤولين يا ناس نشي مسؤولين انا نتلبنخ قاعد تسلمي مارو بابك الحاج خالتك مامك ففا مامك عيشه ماما توني توفى توني خالك صاحبك اللي تعز معايا دوزي ولا مش توفى ولد بيتك استخدمها انتون تقاسي تونا ناوض لديش. اذا ان شاء الله نتفهم الميساج الفيروس ديك الفيروس نورمال لا قريب بصح حاجتك نغام ما ينق فيتو انتوني قالت لا فينيغاب في فئه مستهدفه توني نشي نغفلق كمواطنين كالامه ان نربح نحفظهم خصهم. اذا مارو نستوس البي سي ار مارو ماشي نشخص المرضو اللي قرام 90% هذه يقدع بلاد ما ديز الفيروس واللي تحسي ولا حيد لا تسد غير المخبر انت جاي مارو التست اللي قال التسترابي ديالك اسكو يقدع اسكو غسل العلامات باللي الفيروس يقدع ولا يقدع لا غنخلي التست لا تست غنخ لانه فوجر 35% ال 45% المدن تجي الفيروس يعني كاع وتحسي غاسن خوي وتحسيت سي نورمال 45% المدن غسل لي زونتيكورو يجي يبقى الناس نوفيتنا مثل مضاد الحيوان غتبدل مع الناس مضاد الحيوان معناتها الفيروس كل يكون جسم غريب يعني فماش الكور ربي سبحانه وتعالى نسبح سبحان الله متى تجوز المناعه متى غادي في الجسم غريب باش يكون كاع الدور غفص الفيروس اش كون يقول مضادات الحيوان باش اتزعكن. اذا من نفون مضادات الحيوان ماش الكور ماشي دا منخ انني باللي الفيروس يقدع اما لا تحاليل يغلب لك نفوذ 35 ال 45% الامه للغرس الفيروس جنتيا سي رمضان داني قريب لا بلي بارسن سي بعد رمضان سي العيدني الداني لا تور 10% 10% بعد 20 30 35 اما الحمات 35 45% الميدن للغرس الفيروس جنتيا لا حن تعفن يعني اتركم كالكو ميدن كومبليكان تركم الحالات كومبليكان داني باش نتمدد يتركم بلا نمد نموت نص الكوفيد خاطر كاع يغلب مدني امونين نغسل الامراض نزع لك لا يترقب ما فهمتش شنو اذا انه نحافظ غفصن اما لا بي سي ار دبتا هم يقال بي سي ار السيرولوجي دبتا المعنى كذا حمك لا بي سي ار قبل في اوان باش غنخ قلت لي زوتي يقنشرا باش نكتشف المرض لا دوني نخلط لا قريب الكوفيد بدات غير سكانر سندق صورني بعدني ما رقال وني غسل وني جدا نغد يتبش نغيت سخانت يكحو غير صورني ما عندها 100% نغد 90% اختني لاش يا با دي تيست قال الكوفيد بتاش نجي اسم داس تريتمون الكلوروكين زيترون ماكس لا كوفرتير انتيبيوتيك اش قلت باش ندوات باش مريمانش يتعافى نتبع البروتوكول شوف ديما البي سي ار الخارج من البي سي ار عندنا البي سي ار سي ماس الكوفيد السكانر بتجان باش هذاك مسحال درست الضرر نطرط سمن استعملت شنو تسلم الوزير خطيت عقبي وتدقع سكانر هامي باسكو السكانر كاع وني غاش 13 ماس نطرط قال الكوفيد علاش لان قال لي قريب تجات لي طاشني لان كاع مرات قال لي انني جوك تباكاش قبل تجا لي طاشني لان ديك لي مالادي تجات لي طاش الكوفيد تمجابه عند شنو هامي السكانر بتجا يترد يغلب غرسن يعني امسنا 100 واحد سعبوا سكانر بوزيتيف انت الحقيقه ديك 35 انت تريد 70% بوزيتيف يعني اجن ني بوزيتيف كاع لاشيسن انا ميدوش اجن ولا شي تجي السبيطار عاد يعطينا الدواء لاشان عند المشاكل انا انت الوزير خالد الثروه المنسيه باش تجي لغاشي بعد دواء غير اني غرس الكوفيد مسح ميدوش البي سي ار ياك ميدوش لا بي سي ار خلاص وني غرس بي سي ار بوزيتيف وني تنداوى تكون ديوي كاع ميد غرس بي سي ار بوزيتيف غير وني لازم دي كومبليكات الحالة سبيسيال وني غرس اعراض لازم دي كومبليك تنداوى سينا الناس غير تريتمون غير تسمى
اتنا كومبانيا باش هادي تفوس لا كريس معناتها تفك 10 ايام سمان لا غريب هادي زبط خلاص. يمارو ماشي نسن باللي السنه داس انا خدمه سته البيسيات وسنه ديالك بتنج انسى الحبس كانت نجي مارو نيفاليو اساسا نقوم سيس لاتنت تسمى بت طاروت نخطو سنه من اسكانه مثلا بيسيار اتني اتشخص انا خلمر بصح مشكلتي مارو لاش البيسيار تمديني كاع العالم كومبليت كلبس البيسيار لا امريكا خدمت اوروبا خدمت بالسي لاشين بالسي كوريا الجابون خدمت بصح هي اثنين باش لافريك دازنا غير بالسي البيسيار ميم الحكومه ميم غير ريال شينا غير وشي دوشتيش لاش غرسن كاع ولادي قبل لا بدا مون نمشي مثلا نجي مارو نجو للسكان نجو بسن نجو على حساب لي موين نغرنخ تفهم مون خاطي بحسب الرياكتيف لاش الا الحكومه تعزغ في لاش الرياكتيف لاش انتو اما لا بيسيار لاباريت لا غير نشي لا مخبرك لا غير لا بيسيار لا غير اللي كاع ولا غيري بصح زغ رياكتيف لاش هامي لا تسنت امريكا تسنديني يجيك مي تقدر كاع هاد كفان ادزنا نغمسي لا تسند بالسي بارلو اماس قلت لك تفتيت نجي كون دوسي ممكن عاد تزنا نغسيس بصح وتكفي لا وتكفي القبله لا نسوي لا بيسيار باش خاطي خايضه مول يمارو شاونها من جوب سكان نلبس الاعراض نقبل حاله نقارسني ميدن رتلبانهم لا ديستونسيون التباعد قلت مش تعدي ميدن تجور على حساب ازمه تفهم انا المعاون كاع نفهم حتى الا يمارو لا قان الوقت صح الا الكوفيد لا تلبسي التربيحيت تجور معاس لا قريب قال كيفاش نعرف باللي التربيحيت لا قريب ولا حيت تقعد عاد استربيحيت غسلني كان جور تقول اعراض ونجي مخا تشرخ قدام من هذيك تبان الكوفيد وخلاص ولا حيت اتاز المخبره سجل التحاليل اتسن السيرولوجي كوفيد بتا فيت بوزيتيف غرتش لي كورت ديفلوبي المضادات الحيويه انينيا غرتش تسمى غرتش تجد الكوفيد بتلاش لا قريب عندي السل موين نغرنخ عندي السل موين يمارو لا سيرولوجي بدات تنفع لاني ماذا بيا تخ سيرولوجي لا بيت نتسن غير سيرولوجي اش نيجاتيف اش عادي يفرح يركز التغار نيجاتيف الكمام تيتغار نيغاش نيجاتيف حماق سيرولوجي لمضادات الحيوات من مديت في الفيروس ماس الكور البنادم للمضادات الحيويه المناعه السيستم المناعي الغرنخ من ملي تخدم لي زونتيكور تخدمت 10 ايام 14 يوم باش لي زونتيكور التارين انا فايتنا ماسني دم قبل وانت فيتني يعني ما عاد غسل المرض لا ديفلوبا المرض وانت في لي زونتيكور زيرو انت لا غسل المرض بعد 14 باش تبان لي زونتيكور الحالتني بدات تنيد اشين لاش ممكن تلاغش والسينخ لاش غيري اشين مش نيجاتيف ما انت خاطي لا شغرت معناتها 15 يوم قبل لا شغرت مصحبه سمعتني قبل ما تجي التحاليل لا اسمع وتنجم عشان لاش غاسك ورا الكوفيد باش تسنخ لازم 10 ايام ساونا مي سي ان تي بو كومبليكي ياك بصح عشان نفهم مارو ان كونكلوزيون ديال غام تربيح يتحمقت لا الكوفيد لا من طرف لا تجولك لا فيتاس لا كونتاميناسيون بتقالس العدوى تجو ديك نشرا العدوى ديك نشرا معاس لا قريب حقيقه نفرق جاران سنت قال انت سيروجيك بعد 15 باش نسن الكوفيد نخاطي توني باش نسن يمارو اطبيب انت لا يسن للحاله في حاله وبائيه لا يسن من واحد يجتهد هذه الكوفيد اش بدك تريتمون الكلوروكين بدي غاش انه بدخ معاس ما ناشوش قبل واش تشرب ذا طبيب وانت عندي كل قد طبيب يمانس انا زرت طبيب الحمد لله ربي لا سخرت لعبت من تاع الشرطه طبيب نخدم لنا فهم القضيه دا وحدي كل قد غاسك الاشكالات زرت طبيب بس وناش واش تريتمون واش تريتمون انت تسول لي كيسيون انت عندي قد طبيب انا عشان لاش لاش قال لي دوني وتزتوني كل شكا اتنكا ماذا بكم انتم يمارو يتمدين قال يمارو الحاله الوبائيه اللي تمدين تبات المعناس نشدي غام قبل بعد العيد تغا بيبريك 10% 5 بعد 20 سيمانه بيت 10% الميدن وصلنا للفيروس من بعد على التالي 15 25 30 35 سمانتي قدعن هذه خنشي ادوصف خمارو سلي كولور يمارو سمانتي قدعن جون اورانجي سمانتو اسرا اورانج تسمى العدوة الميكروب خاطي العدوة اسرا اورانج سمنتينا وسين عاد روج عندني ان نرتب النخ دا واحد عقل توالك سمنتينا داس ان شاء الله يا ربي ان نرتب النخ سمنت داس عاد العدوة قصوى نعاد وجن 60% عادي ما لا كومبليكاسيون بتا قصد
معناتها 100 واحد نغام 95% ادراحن نورمال سي لا غريب لا اما 90% اوكان سي تغالي قفز ولسي كاع من جزت الحاجه جيت تغالي المخبرات 100 جيت حالي جيت ولسي كاع من جو الكوفيد جيت هي راحيه اني خاصه من 90% هذا 5 من بسي سخان تمشي تغيب بسي هذيك عندي سيكولاتياري ريح فوحي زوا اني تمشى بعيني لا غريبه ولا خاطي توصل بحث الكوفيد توني يمارو بتنسيو يمارو لي كومبليكاسيون ادس يمارو لي كومبليكاسيون شحال تكومبليكان 2% هذا دي كومبليكاسيون السبيطار يعيشوا تنجم في المية سن ابيبري باش واش نقلق من سن عندي نسيو قبل ان باللي غرسن اشطارن اني غرسن يبستنجع لك يقول غرسن دي بروبليم دو سونتي لا طونسيون ديابيت الكليت الكونسير انه لي مالادي قالس لا كوموربيديتي بعدا يقول المرض زائد مع سمس دلاج عندنا تو كومبليكان اذا بتنف 100 تو كومبليكان سن 3 اما سن 1000 شحال تو كومبليكان 20 10200 برا شحال غنخ لا يكثر 35000 واحد 35000 واحد ادى سنيمارو لا كومبليكاسيون شحال من واحد ان في الالف لا ان في الالف ان 20 10200 20400 ربي 400 على بالكم كاع تفاصل كاع الوباء اخذ تيكت 400 واحد من لا ستركتور من تثبتها كاع كومبليكان كاع خلاص مش 20000 يعني 1980 و 1800 كاع سلكن لان 19800 كاع سي بون راهي تمدينت غير 200 كومبليكان ماشي انا قابلت ماس لوبيتال وتنجم هذا نبلوكا الميدسان ديك 200 هذه خلع نمشي عند نقبا موني لا فامي سدا كل داو مع السن تاع دخلت مني تاع لا بانيك نقدر سيتوني شتاون هامي ماذا بكم ياك ميم عاد دي كونفينمون سنت عاد بسي قال خايلتي ماروك تاع الصال ديس 1000 واحد كل خطات كومبليكا غير سن عاد غير 10000 ياك كولس تسيبخ 200 زون توعدان ازوان خصك 190 سلكه هذه 5 كومبليكا بسي تقدر كاع تمدينت تصحد من لا فاكسيناسيون الطبيعيه عند الفيروس يتفت وخلاص ان لا كومبليكا نبد معاسن وتعدي ان ديباسمون اما سن سبيطارات انتوني لقى بسيس شلون هامي الحيطه والحيطه ماذا بكم ربي التباعد دقون ماسكون يا مولي دسير نفاسن باش وانت تخطر واحد داز فيني تو كونتامينا نيكت 20000 بعد نحصل لي سيرفيس بعد في لابانيك وقاعد يخلع قال لي اما ريانيماتور وشينا غرس 4 لي دو ريانيماسيون وشينا 10 لي مالاد غرسني بابا الحاجي قلت 80 عام قلت 90 عام واش ندير يقول 45 عام ديك لاموني 25 جوار موني ما ناش الاكسجين شنو هو نبات نورمال الاوروب تبدا شنو السار شنو بالزام تقدر من تنقدي والسر عدم ولا وتنجم البسيكولوجي وتنجم النقلق نقدر شيتوني كاع تقبل قلقه نقدر شيتوني ان شاء الله ولا نزوا اصناوض اسنا باللي يمارس خلعها بس معليش يمارو ان شاء الله زو غادي باللي الفيروس الا ديك الفيروس يضعف هامي يعني رقبت شحال ابيبري نغم 45% ميدن توقاسن الفيروس شحال الربي ميدن لا ريانيماسيون انت ضرب على 5 كاع تمدينت الولايات كاع شحال تمتنت تمتنت غير تفت الضئيله 5 8 علاش خاطر خايط البوك ولا يحفر موني كليد معناتها الثاني انسن بالفيروس يضعف ورقبت لي زانفورماسيون مسخل عندهم لازم نروح نستكل بخلاص الحكم توصل ستاتيستيك لاس البلديه لاس الولايات روح للقبر تقول البوك لا يحفر كليه موني 20 30 واحد اخذ 30 ويحكم لا شو لا حيتي تقوم سن 3 كومبليكاسيون باش الكوفيد تاع الصح الفيروس فريمون وني يتوفى بحسب فريمون خاص لي طار تيزع لك ربي لا يسند حتى هو يزوا شلون هامي سي با لا بان تبعك ليكيم تقلق سيمانهم تخلعم تهوسب نشيني مارو نحافظ منخ عاد ندي كونفينا بالعقل يوسان خزع لك النخ اني غرسنا المرض اني نبعد غفصنا نحافظ غفصن باش خاص بتوسن داني نعطو كومبليكا غالبا توسن لبات ناش ندوبات تنبد معسن اذا شي قار خانتوني مسمسس وسقل اختي منهم ان شاء الله هذيك ضاع وجانا السنه 60% خلاص الهدف بتا عطاو 60 70% مد قاعد في الفيروس خلاص اما انا قارها 45% لا تفض خلاص يقيم غير بالسي سمانتينا واش نبسي قورمت ياك انا رتل بانخ تسم الصبر
يزعلونا غير يزعلوك تسيل الله والغابت تسيل علي وتبعد بعد غفس الشباب لا الدور على الفيروس الا هو لا الدور الا هو اسكر بصح شي ما دابا نحافظ سين انه السيغسون عدود المشاكل غامسيسن خاصه ديك السمانتين وسينتد قورنت تبان قورنت بسي تلقى الصبر نطلب ربي الدعاء ربي يشمر في نخ يعاوننا نخ وخلاص المره بكري غادي نحكي غا تنفست بوحبرون بوحبطي بكري لاش الفاكسان يا في با دو فاكسان باش دازن دازنا شي قال بوغش بزاف تفضل بوحبطي اصلح 5 دقائق اجني كاع اعتقال كاع حتى زكواغ حتى توعدي اجي غير زعلوك خاصو زعلوك تجا 40 يوم الحجر باش نسقى باغي ديك الحبات نسا دايره حتى الصفر هم غسل نجم ماشي كاع مرض قلنا مرضنا دي كومبليكات خدني تو كومبليكا ايغن سور 20 اجيني يموت بهبطي تعاد عقل بامو بعد شفت الفاكسان الحمد لله ما راه كاع تلملات كنت انت لا والو صباح هبطي الفيروس يتسباش انكسا عن بهبطي فوالا ان شاء الله ربي يشمر في الوباء وان شاء الله وسقل اختمانهم تقدر ربي الدعاء ثم الدعاء ربي انت حتى يشمر الفيروس نطلب نضرع نقل علاقتنا معاس يترقم الحمد لله اوروبا تمتت يترقم اللي كونتي تمتت داني افريقيا داني سيرتو داني تزال لاش كنت تمتت كاع اللي تاس الفيروس بصح اللي كنت تمتت هذا من فضل ربي ان شاء الله نحب نشكر نستحى نتوبت اذا باش نتحالي شي تدخل المخبر تحالي سيرولوجي يجي نتساوى سيرولوجي كوفيد اذا بات ما سيربريز انا يزاجي يغلب يزعلك باش توقع يزعلك لا شيس لا غير يغلب تيزنا يكتب وزن 90 عام نورمال كوفيد تراح تعافى نورمال 80 عام 72 عام 65 عام يغلب سنو وسن غير يراحن نورمال اما تبدا تفتن كاع ديزاندين غرسن راحن ابزان جونسون دخل شخص سيرولوجي ورتي كاع المرض التحارد اما تبدا تكمل مما تمطط غرس الكوفيد بابا لاش غرس بابا غرس تمطط لاش غرس بورس غرسن مما غرس كاع انتينو لي ستاتيستيك لي شيفر اللي خديك السيرولوجي اما المخبر دي نومبر امبورطون تريز امبورطون معناتها فريمون سينيفيكاتيف معناتها تنجم التكلسيسن يعني وفيخ ميدن تعافى نورمال ديز عليك في السن نورمال ديابيتيك نورمال نورمال غير اما دي ستاتيستيك قالوا لي ديابيتيك انت ما تاخذ تسمى الاحتياط قال بان خاندينو لا سيبلي خاطي بعد قاعد يقول غير ديابيتيك يقرب ما السكوت خاطي لانه يغلب حماك ديابيتيك تعافان نورمال دي طبيبا غسنا طونسيون دي طبيبا غسنا طونسيون ديابيتيك تعافان لا لاباس خفصن نورمال يقدر خفصن بس بالسن العصر تامو اذا نقد ناموني بسليم مشكل فشلنا مو من بعد تمتو يقلع الحماق كانت توني الحقيقه لي ستاتيك القارخ لو راسيو لو نومبر دو كونتاميناسيون شحال اني تسمى توعدان النومبر لا مورتاليتي شحال النومبر يموت لا الشيفر الناقص يضعف يغول بارابور على اوروب انتو نحماق هذه الغمسيس والاعمار بيد الله ربي يشمر فينا ان شاء الله والسلام عليكم.